قولي تيغم بيم بيم. تخم بيم بيم. اكذب عليا هاي محمد. ما تدينيش. هالقبضه. الضربة المغمسة في الزيت. يشد روحك مليح. اهلا خويا، كي داير؟ لاباس؟ لاباس؟ انا عندي زيارتك، راني من الصباح نحوس عليك. غير خير خويا، كل والو. قالوا لي الراقي، المراة راه ضاربها جراني برقي لها. شنو قالوا لك؟ الراقي. راقي؟ انا راقي؟ واه. وري صاحبي راقي لك غاز. لا، انت هو الراقي، قالوا لي راني برقي للمراة، راه ضاربها لي جن. اسمعني خويا، صلي على النبي. صلى الله عليه وسلم. نوري صاحبي راقي، انا ماشي راقي راك. لا، قالوا لي انت الراقي، انت الراقي. يا محمد اخويا، راني خليني نفهمك. واه. نوري صاحبي راقي، نوريك رقات، كاين واه، رقات. منا. صح، c'est vrai كاين رقات، بصح شي انا مانيش راقي. لا، بصح قالوا لي انت هو، انت هو، قالوا لي انا مدرسيني عندك، قالوا لي تسيبها عندك. لا، ما تدينيش نزور، ما تدينيش نزور. الحيان اكذب عليا غادي. ما تدينيش نزور، ورا الراقي. اكذب عليا ها. ما اروح. تدينيش. اروح. إيه. اروح نعال الشيطان اخويا. ما تدينيش نزور. عليا. ما تدينيش نزور. اروح، اكذب عليا هاي محمد. ما تدينيش. اروح ما خويا. تدينيش عند الراقي. اروح يا محمد عندك. اروح هنا. يا عندك. اروح هنا. اروح عدي عليا خويا، عندك راح اروح عيط له خويا، عيط له. اروح هنا. ارجع خويا. اروح هنا. ارجع. قول الجربوع. ارجع خويا. قول الجربوع. ارجع. قول الجربوع، الجربوع. الزربوع. ارجع، ها عندك، ها عندك، اروح يا محمد. جرب. القبضة، ارجع. الجربوع. ارجع. ولد عمي ضعنا. عليكم والله العظيم لا كارثة يا لي. Bon l'équipe، هذا محمد خونا، هذا c'est un comédien، هذا كوميديا. ايوا قلت له يقبضك شيخ مبيم بيم. العربي ما صاحبي. Bon راكم لكم الفيديو تاعها. الله يحفظكم.